يا نعيمة، يا نعيمة، وين رحتي؟ شو بدك حبيبي؟ بدي كتاب الرياضيات التحليلية هلا. والله مو طالع بإيدي شي يا ابني. إذا قصدتي تساعديني بيطلع بإيدك. وحياتك إذا دريوا إني ناولتك شي كتاب بحياتهم ما رح يسامحوني. يا نعيمة، أنا بضعف بزيادة إذا ما درست. أنا صحتي ممكن تتدهور إذا ما حضرت منيح للفحص. أنا بموت إذا ما حفظت واستوعبت المنهاج نعيمة. لك ابني، إذا شافوا الكتاب بإيدك بترضى لي إياها إني أتبهدل عندكم بالبيت؟ ما رح يشوفوه. كيف ما رح يشوفوه؟ قربي لقلك كيف. ها. نعيمة، شو كان بده؟ بده يعني اطبخ له حراقة باصبعه. حراقة باصبعه؟ إيه ما بتصير هالأكلة؟ إيه على المرض الواحد بغير رأيه بكتير أكلات. رامي. أهلين، كيفك تيتي؟ الحمد لله. كيفك جدو؟ أنت اللي كيفك؟ هبطت قلبنا. أنا منيح كتير، ممتاز جدا. لوين؟ على الحمام، ولا ممنوع كمان؟ ما علينا.